مرحبا بيك في حلقة جديدة من سلسلة بودكاست شنو الحق. لينيكس يكمل في سؤال شنية الثنية اللي توصلنا للحق. يركز هوني على موقف المسيحية مثلا، هي تحصر الحق في المسيح اللي يقول في الإنجيل أنا هو الحق، الوحيد اللي قال جملة كيف هذه في تاريخ البشرية، لأنه في العادة كل الشخصيات التاريخية المعروفة من سقراط البوذا حبوا يوصلوا للحقيقة، أما عمرهم ما قالوا اللي هم الحق نفسه. جون لينكس أعطى قراءته لهالجملة الفريدة من نوعها وفي محتواها. يقول المسيح أعطى الجواب فيما يخص السلسلة متاع الأسئلة اللي تحاول توصلنا للحقيقة. هوني المسيح يظهر الأصل، سبب الوجود أو l'origine متاع كل حاجة في كل المستويات متاعها. يعني الحقيقة بالنسبة للينكس ماهيش كان معلومات ولا منهج معين، الحقيقة شخص. نتلقاو الحلقة الجاية، ربي معك.